صباح الخير عليكم، مساء الخير عليكم، فين ما تكونوا وقت ما تكونوا، واهلا وسهلا طبعا. النهارده في قناه اكلات وفضفضات افلام عبقريه بس منسيه، هنتعرف على فيلم يعتبر روايه عالميه، وهو فيلم البؤساء، وهو نازل كان في السينما المصريه بنفس الاسم. الفيلم ده انتاج سنه 43. تعالوا نشوف مع بعض مين الابطال ونعرف مين فريق العمل. بطولة طبعا الأستاذة أمينة رزق، اللي هي طالعة باسم الست درية، واللي يا جماعة هنكتشف إن في حاجة غريبة جدا في بداية عملها في السينما. عباس فارس طلع في دور الشرقاوي، اللي هو بعد كده بنكتشف مع أحداث الفيلم إن هو بيبقى شريف بيه. سراج منير، بشارة وكيم، فاخر فاخر اللي هو والد الأستاذة هالة فاخر الممثلة الفنانة، زينات صدقي، وكانت في بدايتها خالص. يمكن لما تيجوا تشوفوا الفيلم هتعرفوها بالصدفة، مش هتميزوها زي مثلا في فيلم ابن حميدو، لا الشكل مختلف. وطبعا زي ما قلنا قصة البؤساء قصة عالمية، وهي للأديب الفرنساوي فيكتور هوجو، فمتاخدة بنفس أحداثها بس متمصرة شوية، والأداء المصري بتاعنا الحلو. الحوار لبديع خيري، وبديع خيري وقتها كان هو المهيمن والمسيطر، لأن العشرينات والثلاثينات والأربعينات كانت مسرح، فالسينما كانوا بياخدوا كتاب المسرح ويبقوا هم يكتبوا السيناريو بتاع السينما. فعشان كده حتى هتلاقوا الافلام طويله اطول من دلوقتي، يعني الفيلم دلوقتي يوصل ساعه ونص يمكن اقل. في الوقت ده هنلاقي اغلب الافلام ساعتين الا حاجه بسيطه، ساعتين ساعتين عشان الطريقه المسرحيه. انتاج ميشيل تلحمي وهو لبناني سنه 43 1943 زي ما قلنا. اخراج كمال سليم، وكمال سليم كأستاذ إخراج ملوش أفلام كتير، لأن هو أغلبها كان هو مساعد مخرج، وبعد كده مع تحديث السينما ما بقاش هو ليه آه يعني يد إخراجية قوية. ندخل في الفيلم على طول. الفيلم دايركت بيبتدي كده إن الشرقاوي لسه خارج من السجن حالا، وبيلف عايز ياكل لقمة كويسة وينام في حتة نظيفة، ومعاه 190 ساغ، بقاله 20 سنة بيشتغل وهو في السجن. وهو على فكرة مش مظلوم، هو داخل السجن لأنه هو حرامي. فالمهم بيلاقي ياكل وبيلاقي يشرب وعايز ينام. فين بيخبط على باب، لقى شيخ جامع هو اللي فتح له، اهلا يا ابني اتفضل دخل نام. ففي نص الليل صحي، سرق كل الحاجات اللي موجودة وناوي يهرب في نفس وقت صحيان الشيخ عشان يصلي الفجر. فبيقول له ليه يا ابني كده؟ المهم بيديله النصيحة اللي يقدر يستفيد بيها، وقال له خلي الحاجات دي معاك، روح باعها واستفيد من ثمنها وابتدي عمل شريف. وفعلا الشرقاوي ما بيكدبش خبر، اقتنع وخد فعلا الحاجة لأن الشيخ مسامح فيها، باعها واستفاد منها. وهوب بننام ونصحى، لا مش بنلحق ننام ونصحى، احنا بنبربش بس. بنلاقيه بقى شريف باشا، عين أعيان المجتمع المصري كله، وبيفتتح مصانع وتحت ايديه عمال، ومصانع قطن على حلويات على قمح على ذرة على رز، أشكال والوان. وغني جدا وعايش في حياة فيها طرف. بيتنقل مرة واحدة المشهد على درية. درية عاملة في إحدى مصانع شريف باشا، بس المشكلة إن هي على قدها جدا وعايزة تشتغل، وجوزها سابها، فهي لوحدها في الحياة ومعاها بنتها عايزة تصرف عليها. فخلت أسرة تربي بنتها أو تعيش مع بنتهم هم كمان، يقوموا بتربيتها وهي تبعت لهم المصاريف باستمرار. فكل فترة طبعا بيستغلوها ويقول لها زودي المصروف، بنتك عيانة، بنتك مش عارف ايه. المهم وكمان في المصنع عرفوا ان هي بتقول لهم ان هي متجوزة، وطلعت في الاخر مش متجوزة، فافتكروها انها مش كويسة وطردوها، في حين قالوا لها بنتك عيانة. فبقت يا عيني تبعت كل اللي تقدر عليه، حتى البلطو اللي عليها اللي بيدفيها بعته، والاوضه اللي بتبات فيها ما عادش ينفع تبات فيها لان خلاص لازم تدفع الايجار. وهنا هنكتشف الشغلانه الرئيسيه الاساسيه للاستاذه امينه رزق في الفيلم، وهي رقاصه. تخيلوا الاستاذه امينه رزق رقاصه. هي يعني مش هتختلف كتير عن ان هي متظبطه، يعني حافظه حركات، آه، تك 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 طول الرقصه. والفيلم ده كان فيه كذا رقصة يا جماعة، بس هتلاقوها على اليوتيوب نزل برقصة واحدة، لأن أنا كان عندي نسخة قديمة وشفتها. المهم طبعا هي بتشتغل وبتتعب طول الليل وما عندهاش اللي تتغطى بيه، فبتعيا وتبرد وبيجي لها السل. في
لحظة من اللحظات دي شريف بيتعرف عليها داخل الملهى اللي هي بتشتغل فيه، وبيحاول يخليها تبطل ويصرف هو عليها، فبترجع تبعت تاني فلوس لبنتها وبتموت وهي موصياه على بنتها. فبتصعب عليه جدا وبيروح للناس دول بيقول لهم انا عايز البنت دي خلاص انا هاخدها وامها موصياني، ووراهم الجواب اللي هي كاتبه فيه ادوها له، بيسيب لهم قرشين وبياخد البنت وبيربيها، وبتكبر بتبقى في مدرسه داخلي وبيعلمها وبتبقى بنته هو، لغايه ما بتكبر وبتتعرف على الشاب اللي هو فاخر، وطبعا هو من سلاله بهوات، فبيحاول يقنع جده بيها. المهم الجد بيلف يلف يلف ويكتشف ان شريف باشا ده مش ابوها، لا ده بيربيها، وان هي عديمه الاصل، فبيرفض. فاخر بيتمسك بيها وبيسيب له البيت وبيمشي وبيروح لشريف بيه وبيقول له انا هحارب عشانها. تلف الدوامه وفعلا يحارب عشانها، والجد بيقتنع ان الرك على الشخص، لان شريف نفسه بيروح له بيقول له انا كنت كده وبقيت كده، فبيقتنع. وبتنتهي القصه وبينتهي الفيلم ان الشاب اتجوز البنت، وان شريف باشا بيقنع الجد وبيعيشوا تقريبا كلهم في بيت واحد، وهابي اندنج زي ما احنا اتفقنا. الفيلم رائع، طويل برضو شوية، قصته برضو الناحية الأجنبية فيه أقوى، لكن كتأثيرات كأشكال كأداء مصري جميل حلو جدا. وعباس فارس طبعا ملوش زي، احنا يعني ما نعرفوش غير في الأفلام اللي هي من بعد سنة 60، لكن هو في الثلاثينات والأربعينات كان ممثل قوي جدا وبيقوم ببطولة الأفلام لوحده، زي فيلم البؤساء. أنصحكم تشوفوه وتشوفوا أداء الأستاذة أمينة رزق اللي طبعا ما يختلفش عليه اتنين. وأتمنى الفيلم يعجبكم، وتكتبوا لي آرائكم في الكومنتات، سواء على صفحة الفيسبوك أكلات فضفضات أفلام عبقرية بس منسية، أو على القناة بتاعتي. مستنياكم.